موريتانيا مرمطت الجزائر آخر مرمطة، عملت منهم كفتة، عملت منهم بسطرمة، عطتهم العصير في كاس كبير. ايه ده؟ ايه اللعب ده؟ ايه العظمة ديتي؟ موريتانيا دي أرجنتين. لا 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 لا، لازم تقولها بشكل تاني مشان تبين انك شمتان اكتر. قول ويك ويك يا عباد الله، ويك ويك يا عباد الله. ولكن على ابو الكورة، على ابو ابوك، على ابو اللي جابتك. خليفة نكسة، انت خلفة نكسة. يعني الكورة، شو الكورة؟ بدك تقيس الجزائر بالكورة؟ تاريخ الجزائر اكبر من مليون كورة يا غبي، اقسم بالله. يعني انتوا تركتوا الدنيا كلها وحاطين راسكم بالكورة هلا، والناس عم بتموت بغزة، والناس عم تستشهد اخواننا المسلمين، وانت طالع تشمت في بلد مسلم لاجل لعبة كورة. ولكن يا استاذ الغبي، الجزائر لا تقاس في كورة او في ملعب او في حاجة. الجزائر تاريخها مكتوب بالدم، مكتوب برجالها وبشرفها وبكرامتها، مش بكورة. الكورة مجرد تسلية، مجرد لعبة. الكورة اللي دخلتوها بالسياسة ودخلتوها بالسحر وبالوساخة هي لا تقاس في الجزائر. الجزائر أكبر من مليون كورة. روح تكلم لك على الصهاينة، روح تكلم على الصهاينة اللي عم يقتلوا إخوانك المسلمين، بدل ما تطلع تتشمت بالمسلمين. سلام.